Oui، السلام عليكم، جمعة مباركة ان شاء الله، مرحبا بكم. شفت بزاف سقساوني على les batteurs، donc ان شاء الله نلونسو لكم les modèles كيما راكم تشوفوا. لو كاين هذا l'original، l'original هاي la boîte تاعو، يجي فيه les couleurs، voilà marque l'original، حاجة puissant ما شاء الله، même la puissance تاعو 350 واط، صافي ما شاء الله. موديل كاين هاي la référence تاعو، تحبوا تشوفوه ولا؟ Voilà، les plus solides بزاف بزاف ما شاء الله. Le prix تاعو داير 1,105,000، 1,150,000. راكم تشوفوا فيه. لا تحطوا les bras تاعو، c'est la qualité pile pile ما شاء الله، même qualité معروفة Kenwood. هاو le prix. كذلك كاين Sonashi، هذا يجي mixeur et batteur، même يجي فيه fouet، يجي 3 zones هاك راكم تشوفوا. Le prix تاعو 468، 468، فيه 300 واط، هاي la boîte، 300 واط Sonashi، batteur et mixeur même fouet، 468 الف complet. Même كاين Kenwood l'original كذلك، هذا en plastique وهذا en inox. هذا le prix تاعو داير 540، 540 الف Kenwood، 540 الف. مرحبا بكم. فيه واط، فيه 250 واط، هاي la boîte تاعو 250، قدموا لهم مليح، 250 واط، 540 mille. ها هو الموديل تشوفوه، فيه les bras زوج هاكا جاك toujours كيما كاع les batteurs. Le prix تاعو 400، 540 mille. مرحبا بكم. كذلك كاين Moulinex. Moulinex هي marque française معروفة، ما فيها بزاف les modèles. كاين هذا داير 455، 455 الف، فيه زوج هاك وزوج هكا، هادي solide bien، فيه la puissance تاعو 300 واط، 300 واط. ها هو la boîte تاعو، Moulinex français l'original، 300 واط، le prix تاعو 455. مرحبا بكم. كذلك كاين Moulinex، deuxième modèle Moulinex، هذا montage China mais داو منه bien، ديال 375 الف، la puissance تاعو 200 واط، ها هي وريها لهم، 200 واط. Le prix تاعو 375 mille. Voilà، فيه première، deuxième، وفي éjecteur ايفيتو تقلعوا بها. Modèle bien solide ما شاء الله. كذلك هذا Moulinex كانوا c'est bon. عندنا SEB، la plupart يسقسوا غير على SEB SEB SEB. جبنا لكم la marque SEB كما راكم تشوفوا فيها. Voilà، في 450 واط، صافي puissant ما شاء الله، 450 واط. مرحبا بكم. Le prix تاعو ديال 505، 505,000، 505,000. Voilà الموديل، نروح نوريكم كيفاش يخدم يشوفوه. هذا SEB، les vitesses ليه jusqu'à 5، 1 2 3 4 5. تحبي تخلي première هكا première وتزيدي بال turbo، ال turbo، وفي دي la prise تاعو éjecteur باش تطلعوا بها les bras، ها هي يطيروا وحدهم automatiquement. مرحبا بكم. كذلك مورا SEB عندكم deux trois choix، وينهم deux les modèles منا يشوفوهم bien. ما رجعت انا هذا هنا، كاين هذا Sonashi ديال 228، هذا فان solide ما شاء الله، هذا solide بزاف، 228، marque française Sonashi، فيه 150 واط، داير 228 الف، 228. ها هي la boîte تاعو، c'est Sonashi. مرحبا بكم. Même عندكم le choix، كاين اللي يحوس حاجة عادية، يقول لك نحوس حاجة fort، نحوس حاجة moins chère moins. كاين تاع 125 mille، هذا Smart 125، يدو منه bien عادي، mais الفوس تحفير دير 125 mille. هذا وحده Smart، ها هو 125. عندنا كذلك SEB، فيها mixeur et batteur، هاي la boîte تاعو، يجي batteur deux bras هكا وزوج هكا، وفيه هذا ال mixeur وفيه الطاس تاعو، هذا ديال 595 الف SEB، ملي يجي فيه الطاس تاعو. هذا الطاس، les bras toujours في زوج هكا وزوج هكا. La puissance تاعو كاين فيه la puissance فيه 450 واط، ها هو 450 واط. مرحبا بكم. هذا فيما يخص SEB. نروحو لكم دروك deux trois modèles plus demandés بزاف عندنا، Bosch، la marque Bosch. كملنا لكم SEB، دوك نروحو لكم بوش. كاين بوش فيه deux zones وكاين بوش une zone، صافي فيه batteur وحده. هذا ديال 364، 364 الف 300. يجي فيه les bras زوج هكا، هما تاعو زوج كاع يجي فيهم زوج زوج هكا، زوج وهكا زوج، كيما هم كاع فيهم زوج زوج. هذا بوش ديال 364 الف، فيه 300 واط، ها هي 300 واط، 364 الف. مرحبا بكم. هاي la boîte تاعو européen، هم دايرينها مقرابيين جرماني، ها هي 364 الف. مرحبا بكم. من كاين هذا le modèle بوش فيها batteur، يجي فيهم les batteurs كاع يجي فيهم deux zones، صافي يجي quatre bras، زوج هاك وزوج هاك، يجو زوج هاك وزوج هاك. هادو كاع لي لونسيتهم ممكن يجو فيهم اربعه. هذا batteur بوش فيه 450 واط، même يجي فيه le mixeur تاعو، ها ال mixeur تاعو. صافي هنا تخدموا batteur، تفتحوا هنايا تبلاصو ال mixeur كما كيكسو عادي. هذا le prix تاعو 598 الف، بوش batteur mixeur بوش 598. مرحبا بكم. ها هو ال bras تاعو وها هو الطاس تاعو 598 الف. ها هي la boîte وريها لهم يشوفوها bien. مرحبا بكم. شحال فهمت هذا الفيديو؟ هذا هما les modèles. هنا نقول لكم السلام عليكم، رانا كملنا لكم les modèles هذا وريناهم لكم البارح، trois zones، deux zones مع ال mixeur اللي يحب يكونفيرمي les batteurs، c'est bon لكم. après ان شاء الله نكمل لكم la suite. السلام عليكم.